أهلا بكم في فيديو جديد في الجزء الثاني من جهاز التنفس الصناعي الفنتليتور. هنتكلم عن البريشر سايكل أو مودات البريشر سايكل. من اسمها بريشر سايكل، بريشر يعني الضغط بيكون ثابت ولكن التايدال فوليوم بيكون متغير. أول مود معانا بريشر كنترول فنتيليشن، البريشر بيكون ثابت والتايدال فوليوم بيكون متغير على حسب حالة الرئة. في المود ده المريض بيكون سيديتد على جهاز التنفس الصناعي. تاني مود معانا بريشر سبورت فنتيليشن. في البريشر سبورت فنتيليشن شرط اساسي ان المريض يبدا ان هو ياخد نفسه، ويجي دور الجهاز ان هو بيدعمه بضغط اضافي. المود ده مناسب جدا لعمليه الويننج اللي هو الفصل من على جهاز التنفس الصناعي، لذلك بيستخدم مع عمود الاس اي ام في علشان يقلل الورك اوف بريثنج. تالت مود معانا اللي هو continuous positive airway pressure اللي هو السباب. من اسمه ده بيكون عبارة عن ضغط إيجابي ومستمر في الشهيق والزفير، وبيحافظ على الإيرواي إن هي تكون بيتنت طول الوقت، وبيمنع حدوث الكولابس، وبالتالي بيحسن تبادل الغازات. بيستخدم للتحضير لعملية الويننج، وبتوصل بطريقتين، بطريقة نون انفيزيف اللي هو السباب اللي هو الماسك، وبطريقة انفيزيف. والسباب بريشر المعدل الطبيعي بيكون من 5 ل 10 سنتيمتر اتش 2. رابع مود معانا اللي هو الباي باب اللي هو البايفيزيك بوزيتيف انفيزيف بريشر. ده بيتوصل بطريقه نون انفيزيف اللي هو بيكون عباره عن ماسك، وليه ضغط اثناء الشهيق واخر اثناء الزفير. الضغط اثناء الشهيق اللي هو الانسبيراتوري بريشر بيكون من 10 ل 20 سنتيمتر اتش 2. اما الاكسبيراتوري بريشر بيكون من 5 ل 8 سنتيمتر اتش 2، وده بيوفر لك ضغط اعلى من السباب. بيستخدم في حالة الهايبر كابنيا، وبيستخدم كمان في حالة السليب ابنيا. تاني جزء معانا هو الفنتليتور الارم كوزز او المشاكل اللي ممكن تحصل اثناء التنفس الصناعي. اول حاجة معانا لو انت لقيت على الجهاز هاي بريشر. يعني ايه هاي بريشر؟ ارتفاع ضغط الهواء. ده بلاقيها في حالة ايه؟ اول حاجة لو كان في سيكريشن في الانتراكال تيوب، فبالتالي ان المريض محتاج ان هو نشفط له. او لو لقيت التيوب الانتراكال تيوب او السيركت كانت كندد، يعني الوصلات متنيه. تالت حاجه معانا او المريض بيشنت بيتنج انتراكال تيوب، يعني المريض عاضد على الاندوتراكال تيوب. رابع حاجه لو كان في ووتر ان فنتليتور تيوب، لو كان في ميه في السيركت او ميه في او سكريشن او ميه في الانتراكال تيوب. او لو كان البيشنت كافنج المريض بيكح، او لو كان المريض عنده برونكوسبازم فهتلاقي مش مريح على الجهاز وبيتنفس بسرعه. طيب امتى نلاقي لو بريشر؟ امتى نلاقي انخفاض ضغط الهواء؟ نلاقي انخفاض ضغط الهواء في حاله واحد لو كان في ديسكونكتنج تيوب، في حاله فصل السيركت من الفنت، او لو كان في كاف ليك بمعنى الكاف البالونه بتاعه الانتركال تيوب مش منفوخه كويس، او لو كان في ليك في تسريب في الهوموديفاير او في السيركت. طب امتى نلاقي مصطلح الابنية؟ ابنية معناها ان ابنية بيكون معناها توقف التنفس. ده بيكون بسبب ايه؟ يا اما المريض مش بياخد نفسه بشكل كويس فانا بشجعه ان هو ياخد نفسه، او ان انا نديله نفس عن طريق الانبوباج، او ان الاكسجين لوحده اللي بديه للمريض عن طريق الجهاز مش كافي. فانا بشوف اللي هو السيستم سواء كان السورس بتاع الاكسجين ان هو ممكن يكون مش بيطلع اصلا اكسجين للمريض. طيب امتى نلاقي هاي ريسبيراتوري ريت؟ نلاقي هاي ريسبيراتوري ريت اللي هو ارتفاع معدل التنفس بيكون عالي امتى؟ بيكون في حالة لو كان المريض انكزايتي، المريض قلقان، او في بين عند المريض، او في هايبوكسيا انخفاض نسبة الاكسجين، او في فيفر. تمام. طيب امتى نلاقي لو تايدال فوليوم او نو تايدال فوليوم؟ نلاقي لو تايدال فوليوم او نو تايدال فوليوم واحد في حالة لو كان في مشكلة في السيركت مش متوصلة كويس، او في حالة لو كان في مشكلة في الانتراكال تيوب او التراكستومي والبالونة مش منفوخة كويس، او في حالة السورس ذات نفسه بتاع الاكسجين مش واصل كويس، او في انقطاع مثلا في التيار الكهربي، فده هلاقيها في نو تايدال فوليوم. الاتنين قريبين من بعض. يعني شوية نوتس وملاحظات مهمة جدا في جهاز التنفس الصناعي. أول حاجة، واحد، في حالة الهايبر كابنيا. يعني ايه هايبر كابنيا؟ يعني ارتفاع نسبة ثاني أكسيد الكربون في الدم. وإمتى بترتفع في الدم؟ بترتفع في حالة الهايبوفنتيليشن. في حالة الهايبر كابنيا بنرفع التايدال فوليوم والريسبيراتوري ريت علشان نعمل CO2 ووش، أو بنرفع المينت فنتيليشن، لأن المينت فنتيليشن بتكون حاصل ضرب الريسبيراتوري ريت في التايدال فوليوم. التاني حاجة معانا
اسمها الانفيرز ريشيو. يعني ايه الانفيرز ريشيو؟ احنا في الوضع الطبيعي ان نسبة الزفير اكبر او اطول من الشهيق، ولكن في الانفيرز ريشيو انا بنعكس، بنخلي الشهيق اطول من الزفير. ليه؟ علشان نحتفظ باكبر كمية من الاكسجين، وده بنستفاد بيها في حالة الهيبوكسيا زي حالات الاي ار دي اس. تالت معلومة معانا، لما نيجي نقيس السي في بي والحالة على جهاز تنفس صناعي بنخصم البيب الزيادة فوق ال5. يعني مثلا لو انا قست السنترال فينوس بريشر طلع 17 والحالة كانت على بيب 7، يبقى انا الزيادة فوق ال5 كام؟ 2، يبقى 2 ناقص 17 هيساوي 15، يبقى السنترال فينوس بريشر الطبيعي بيساوي 15. لو لقيت الفنت بيدي انذار بأبنية هنشجع المريض ان هو ياخد نفسه، او نشوف الاكسجين ممكن يكون في مشكلة في مصدر الاكسجين، او نحول لمود الاسيستد كنترول فنتيليشن. النوت اللي بعد كده، لو اللنج كومبلانس، يعني ايه لنج كومبلانس؟ يعني كفاءة الرئة قلت وكان المود فوليوم. المود فوليوم يعني الحجم بيكون ثابت ولكن الضغط بيكون متغير، فهنا الضغط هيزيد علشان يدخل كمية الهواء اللي انت حددتها. لكن لو اللانج كومبلانس قلت وكان المود بريشر يعني الضغط بيكون ثابت والفوليوم بيكون متغيرة، فاذا الفوليوم هنا هتقل علشان تدخل كمية هواء تحت ضغط ثابت انت محدده. طيب الملحوظة اللي بعد كده او النوت اللي بعد كده، البيك ايرواي بريشر معناها ان الضغط داخل الايرواي، اما البلاتو معناها الضغط داخل الالفيولاي. لو كان الاثنين كانوا عاليين، لو كان الاثنين عاليين يبقى في مشكله في الالفيولاي. اذا ممكن تكون المشكله بسبب نيوموثوركس او بالمونري ايديما او كان البيب قليل. ده في حالة لو كان البلاتو والبيك ايرواي بريشر عالي. طيب لو كان البيك ايرواي بريشر عالي والبلاتو طبيعي يبقى في مشكلة في الايرواي، ممكن يكون بسبب سكريشن او ممكن المريض يكون عض على تيوب او ممكن يكون بسبب برونكوس بس. وبس كده، ده كان الجزء الثاني من جهاز التنفس الصناعي، واستنوني في فيديو جديد.